بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غنزيدو ثلاثة ديال لي بروبريتي pour gérer l'espace في لو تكست و une propriété خاصة بالبوزيسيونمون ديال لو تكست. ثلاثة دي بروبريتي خاصين بلا جيستيون دو l'espace entre les lignes, entre les lettres et entre les mots. Entre les lignes باستعمال la propriété line height. Entre les mots باستعمال la propriété word spacing. Entre les lettres باستعمال la propriété letter spacing. ولا propriété الرابعة سميتها text align، وهذه كتحط ليا لو تكست يا اما à gauche يا اما au centre يا اما à droite خاصة بوزيسيونمون ديال لو تكست. ونبداو بهاد الاخرى هادي. فها هي اون باج عندي فيها ان سول باراغراف ونجي نحلها. وباقي نطبق عليها هذاك لومبر. دوك نحيد هادشي من الفيديو السابق. كونترول اس اكتواليزي. ها هو الباراغراف ديالي. ودابا كتلاحظوا باغ ديفو ان لو تكست كاين اغوش. الا بغيت دابا نحركو للوسط ولا نحركو ادغوات شنو ندير؟ انا هنايا كنستعمل لا بروبريتي تكست الاين. وإلا درت ليفت بوان فيرغول راه كيبقى اغوش ما عيط حتى شي حاجه. الا درت سنتر اونجستريت كيولي في لو سونتر. وإذا درت رايت واكتواليزيت فهو كيولي ادغوات. غنكحز لكم باش يبان لك شفتوا هو ولا ادغوات. لي فالور اللي كاينين هما ليفت يعني اغوش، سنتر يعني او سونتر، رايت يعني ادغوات. وكاينين دو زوتر فالور. انهيريت يعني ليليمون كيورث لالينيومون ديال ليليمون بارون ديالو. مثلا الا جيت هنايا ودرت انهيريت وجيت هنا ودرت ان سيليكتور خاص بالبادي. دونك بادي ولو تكست في البادي غنعطيه تكست الاين دو بوين ونعطيه مثلا هنا سنتر بوان فيرغول. فشنو غيطرا هنايا؟ دير هنا بوين. فشنو غيطرا هنا؟ اي تكست في البادي خصو يكون مسونطري. وهاد بي هذا راه هو من بادي، سي ان نونفون ديال بادي. وبما انني هنا داير لي انهيريت فلو تكست ديالو غيبان في لو سونتر. نجي هنايا اكتواليزي فكتلاحظ هو لو تكست ولا في الوسط. اذا هذه لا فالور الرابعه. لا فالور الخامسه والاخيره هي جوستيفاي. وهذه كتبان الا كان عندك ان تكست كبير اللي كيخدم بالوورد راه عارفه جوستيفي شنو كدير. ان تكست جوستيفي يعني فاش كتوصل لا فان ديال لا لين لو تكست ديالك كيكون كامل مقاد، ما كيكونش شي داخل وشي خارج. فالا كتبتي هنا بزاف ديال لو تكست غنجيو نبدا نخربق. كنخربق غير باش تبان لكم اش كنقول. فعندنا درنا ان باراغراف ندير كونترول اس دابا وراني داير هنا جاستيفاي. فإلا جيت لاباج ديالي واكتواليزيت ومازال ما وصلناش، هانتوما كتلاحظوا هنا وصل لافان ولكن هنا مازال ما وصلش لافان، فخصني باقي نزيد نخربق واحد شويه. شحال زوينه شي ما بدات تخربق بحال هكا. هاد لي غوتوغالين اللي كندير هنا انا ما كيداروش نورمالمون. راه قلنا غوتوغالين الا بغيتي ديرو خصك ديرو بار. انا ما كنديرش دي غوتوغالين اللي بغيت نوصل حتى لافان باش يبان لكم. نجي دابا اكتواليزي ما اونجستريش هادشي. كونترول اس نرجع لاباج اكتواليزي. الا كحزتكم دابا هنا اش كطلع شتي لو تكست جوستيفي هنايا. الا ما درتش جوستيفي يمكنك هاد لا لين توصل غير حتى لحد هنايا، لا لين الثانيه توصل حتى لحد هنا، لا لين الثالثه توصل حتى لحد هنا. اما درتي جوستيفي لو تكست كيبقى غادي مقاد. كنتمنى تكون واضحه هاد المساله ديال جوستيفي. اذا الخلاصه ديال هاد لا بروبريتي تكست الاين هي انها كتاخذ خمسه لي فالور. لا فالور الاولى سنتر معناها في لو سونتر، لا فالور الثانيه ليفت معناها اغوش، لا فالور الثالثه رايت معناها ادغوات، لا فالور الرابعه جوستيفاي معناها لو تكست في لافان ديال لي لين كيكون مقاد. انهيريت معناها انه كيورث لالينيومون ديالو من لو بارون ديالو. هكذا نكون ساينا بهاد لا بروبريتي وندوزو لي زوطخ بروبريتي. الوغ نحيد هاد التخربيق اللي درت كامل. طيب ونحيد حتى هاد البادي هذا نسميه الباراغراف دابا ونرجع هذا مثلا سنتر ونخليه كومسا. نجي دابا لا بروبريتي الثانيه وهي لاين هايت. نجي ندير هنا لاين هايت وغنعطيه مثلا هنا 20 بيكسل بوان فيرغول. كونترول اس. ولكن باش تبان لكم خصني نزيد ان اوتر باراغراف هناك. كونترول في voici un autre paragraphe et voici un autre paragraphe. كونترول اس وفي الاول نحيد هذه نجي لاباج ديالي اكتواليزي. ها هي
ها هو ليسباس باغ ديفو اللي كاين ما بين لي باراغراف. دابا غنجي هنا وغندير قلنا لاين هايت ونعطيه مثلا 20 بيكسل بوان فاغول اونجستري. نجي هنا لاحظتوا ليسباس زاد واحد شويه. الا رجعت انا مثلا 40 بيكسل فكتلاحظوا ليسباس كيتزاد. اذا لاين هايت كدير لك ليسباس اونتر لي لين. ما عجبكش ليسباس اونتر لين وجاك شي داخل في شي، جي هنا وكبرو حتى توصل ليسباس اللي بغيتي. مزيان. لا بروبريتي الثانيه هي وورد سبيسين. وورد سبيسين غنجي هنا ونعطي مثلا 5 بيكسل بوان فاغول كونترول اس. لاحظوا دابا شنو غيطال لي مو اكتواليزي شي لي مو تزاد شويه ليسباس ما بيناتهم. اذا وورد سبيسين كتزيد ليا هاد لا فالور اللي كندخل ليه هنا على لا فالور باغ ديفو اللي كتمثل ليسباس اللي كان ما بين لي مو. اذا كاين واحد لا فالور باغ ديفو. الا حيدت هادي انا كومونطيتها كونترول اس فهاد ليسباس هذا هو لا فالور باغ ديفو. ما عجباتك جاتك ما كافياش كتجي هنايا وكدير وورد سبيسين وتعطينا لا فالور اللي بغيتي تزاد. 5 بيكسل ما كفاتكش باغي باغي تزيد دير 10 بيكسل اونجستري. جي هنايا فهو ليسباس كيتزاد بداكشي اللي بغيتي. لا بروبريتي الاخيره هي وورد هي لاتر سبيسين. وراه باينه مادام قلنا وورد سبيسين هي ليسباس اونتر لي مو، لاتر سبيسين هي ليسباس اونتر لي لاتر. فإلا بغيت نزيد مثلا ما بين ليسباس اللي كاين اصلا بغيت نزيد 2 بيكسل بوان فيرغول كونترول اس. فلاحظوا هنا قبل ما ندير اكتواليزي كاين واحد شويه ديال ليسباس ما بين كل لاتر واخا ما كيبانش ولكن كاين واحد شويه ديال ليسباس. ما كافينيش اسيدي بغيت لا لاتر يبعدوا على بعضياتهم واحد شويه فنجي ندير لاتر سبيسين ودرت هنا 2 بيكسل راني ما كاتب اكس مزيان. ما رجعت هنا انتبهت للخطا كونترول اس. نجي هنا اكتواليزي كتلاحظوا زاد ليا ليسباس اونتر لي لاتر. اذا الخلاصه دابا هادو هما 4 ديال لي بروبريتي اللي تعلمنا في هذا الفيديو. تكست الاين وكد سبيسيفي بها لو بوزيسيونمون ديال لو تكست ديالك، واش او سونتر واش ا غوش واش ا دغوات واش بغيتي يكون جوستيفيي واش بغيتي يورث من لو بارون ديالو. لا بروبريتي الثانيه لاين هايت وكتسبيسيفي فيها ليسباسمون اونتر لي لين، شحال بغيتي ديال ليسباس اونتر لي لين. وورد سبيسين شحال بغيتي ديال ليسباس اونتر لي مو. ليتر سبيسين شحال بغيتي ديال ليسباس اونتر لي لاتر. دونك كنتمنى الشرح يكون واضح وهكا نكونوا انتهينا من لو ستيل ديال لو تكست وغندوزو ان شاء الله لحاجه اخرى ونشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.